اهلا وسهلا البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش كتعاودوا؟ بخير؟ كلكم بخير وعلى خير. نتمنى نلقاكم الفيديو ديالي باتم الصحة والعافية. هذا النهار البنات هو نهار الجمعة، هو النهار اللي وقع فيه الزلزال. النهار اللي كنا مدوزينو عادي بحال ايتها الايام، نايضين قاعدين شغلنا، دينا وليداتنا للمدرسة، رادين كسيكسو، جامعين دويرتنا، مهم عايشين الحياة ديالنا العادية المعتادة. البنات راني ما شاركتش معكم كسكسو، déjà كنشاركو معكم. المهم فحقيقة هذا الفيديو غادي نلوح لكم بلا مونتاج بلا حتى حاجة. راه كنهضر والله العظيم باقا الخلعة شاده ليا من رجليا، والله الخلعة باقا شاده ليا من رجليا البنات. واش غادي نديرو؟ كلشي تخلع. اللهم ارحم جميع موتانا يا ربي، ترحمهم وتنقذ جميع الانقاض ديالنا يا سيدي ربي، وتشافي جميع المرضى ديالنا. فان المؤمن مصاب، والحمد لله جات من عند الله، ما عندنا ما نديرو. والله يحمي شعبنا ويحمي مالكنا ويحمي بلادنا يا ربي، تحمي بلادنا من هذه الكوارث الطبيعية يا سيدي ربي. ايوا قلت لكم كبيداتي، اش اخباركم؟ كدايرين مع شي خلعه؟ حنا دابا في الليل جالسين في الزنقة. اخويا الزلزال شنو وقع اخي؟ يا اختي الزلزال الزلزال. السلام. هادو اللي طلعوا دابا يا شوية هانيين. يا ناري يا خيتي كدايرين مع شي زلزال. حنا جالسين برا، حنا جالسين برا. ها الله يصاوب يا اختي. حنا جالسين برا كنتظروا الفرج، كنتظروا الفرج يا سيدي ربي. يا ربي دير شي تاويل الخير يا ربي، يا ربي دير شي تاويل الخير. عرفتي حسيت بي اختي الارض مشات وجات يا اختي. المشكلة سامي كان في الصاله وانا قالك ناعسه، هاي ناعسه قالك. الحمد لله، الله ربي كيلطف يا ربي، تلطف بالعباد ديالو يا ربي، يا ربي تلطف بالعباد ديالو. الناس كلشي هارب، كلشي ركب في الطوموبيلات وهربوا. فين غيمشيو؟ يمشيو حدا البحر؟ احيانا البحر راه صعيب، البحر تما يغرقوا. فين غيمشيو؟ ما عاد بنادم داخ، لا غاديين جايين بالطوموبيلات. ماما ماما ولا في الزريده. خلينا هنا يا ودي. ماما الجرده، اش من جرده؟ داك الطريق اش من جرده؟ وراي شي هذوك اللي دازو كانوا دازو السكيريه كسيره بالطوموبيله، ماشي كسيره بالطوموبيله. المهم اختي اش غادي نقول لك، حنايا دابا جالسين تنشوفوا الناس شنو غادي يديروا. الناس دايخين بالطوموبيلات، والله الا دايخين بالطوموبيلات والله العظيم. اش غادي نقول لك، الله يلطف والله يخفف ما نزل يا رب، الله يخفف ما نزل يا رب، يا رب تلطف بينا يا سيدي. الناس داخو. شي تركيا مساكن، شي زلزال اللي داز عند تركيا يا اختي. راه داز ولكن ماشي شي هزات، ولكن اختي انا حسيت به، حسيت به اختي. الارض عرفتي بحال الموسيقى شو كتجيبيه والماريو كيقرقب. قلت لخالد شنو هادشي؟ اش هادشي؟ شكون تيجرني؟ انا قلت بسم الله الرحمن الرحيم. انا قلت بسم الله الرحمن الرحيم. انت اللي قلتي شنو هو هادشي؟ ياك سامي سمعتيني؟ كنت كنغوت تقول لكم شنو هادشي؟ شنو؟ انا كنسحابي انت تخشيتي تحت الناموسيه كتجرني انت وخالد زعما باش تخلعوني، وصافي بديت كنغوت. ولا انا بقيت جالسة نشوف التلفازه ما تحسيت انا والو. خويا بقى تجي عندي يا حبيبي، بقى تجي ماما. شوفي عرفتي صافي قلت لخالد شنو قال لي، راه عندنا الناس تيبنيو ماما كيصلحوا الفوق ولي 12 الليل والناس كيصلحوا. ماما امي تحسيت بشي حاجة، انا بقيت نشوف التلفازه بقيت ندير هكا. وما خفتيش ما تقولش ماما؟ ها الناس سافرين، الناس مساكن خارجين الطوموبيلات ديالهم. ماما ماما لا ماما شوف انا بقيت داير انا ما بقيتش، انا ما قلت اويل شنو هادشي، بقيت انا شايف التلفازه. بعد انا لبست الجلابه على خاطري. ماما ربات يدي وانا كنشوف. والله الا والله العظيم انا لبست جلابتي على خاطري ولبست الدريره ولبست سامي توني، لبست سامي توني وزدت. ديالي و la carte ديالي. وعاد لا بغات تجي الموت تجي، مرحبا. الموت علينا حق، راه فين ما كنا غادي نموت. كاين الناس هاربين هاربين هاربين، ياك يعني شي طوموبيله راكب عليها، يا ربي السلام. ما شافوش الارض تمشي تقسم ويتخشاو. حياني حياني، فينا نهربوا؟ ما عندنا فين نهربوا، والله ما عندنا فين نهربوا. يا ربي تلطف يا سيدي ربي، والله الا يا ربي تلطف. جات على غفلة ومع السبت، زعما الناس غادي يرتاحوا اليوم الجمعه، غدا يصبحوا ناعسين مساكن، يعني يرتاحوا شوية من هذيك السير واجد المدرسة الساعة حنايا نعس الدار تخسر وانا في الزنقه. وما عرفت اخو وليدي، اللهم خلينا هنايا شي شوية بحالنا بحال الناس، شي شوية ونمشيو. ايوا هادشي اللي كاين كبيداتي، انا قلت لكم الله يلطف الله يخفف ما نزل. عيط لدارنا في سلا حتى هما كاين هاربين، هما هربوا حدا ال terrain. قالت لي مرت خويا راه هربنا حدا ال terrain، ما بغاش تخرج لها من الدار. ايوا الله يلطف يا سيدي ربي، تسمعنا اخبار الخير وتدينا سالمين ومؤمنين تقيين يا ربي. ما الموت علينا حق، غير الطريقة والكيفية يعني هي اللي كتبقى عند علم الله سبحانه وتعالى. لا بغى لنا الله شي حاجة مرحبا بها، عندنا ما نديرو، قضاء الله وقدر. وهذا الشيء اللي كاين كبيداتي. نتمنى يا سيدي ربي تحفظ لنا بلادنا وتحفظ لنا مدينتنا وتحفظ لنا عائلتنا. راه الفراق صعيب حقيقه، وهاد الكوارث الطبيعية راه صعيبه، يعني كتكون مفاجئة، الانسان ما كيكونش محضر لها وما كيكونش، ما كتكونش شي حاجة شي حاله فايته، يعني الانسان يخاف وتخلع. شو سامي قالك بغا ينعس، اجي نعس عليا، اجي طلع فوق مني ونعس. وانا ندير بحال هكا. انا نحيد التليفون، سامي راه جا نعس، غادي ينعس مسكين، غادي تشدو. وها انتم كبيداتي، هادشي اللي شاركت معاكم حتى نكمل لكم ان شاء الله الاخبار غدا ان شاء الله. شنو وقع دابا؟ حنا الليل، لو وقعت شي حاجة في الليل غادي نقول لكم غدا ان شاء الله في الصباح. يلا وتهلاو، ونتمنى يا ربي تسمعنا اخبار الخير يا ربي، يا من يا سيدي ربي. المهم هاهي السكنة حنا فين ساكنين، هذه هي السكنه، هذه العمارة اللي مورايا هي اللي فين ساكنين حنايا، هي اللي فين ساكنين حنايا. ها ايوا الناس مساكن كلهم هاربوا، شي ركب في الطوموبيله، شي بقى جالس حدا الباب، ونتمنوا الفرج من عند الله سبحانه وتعالى. يلا حبيباتي.